انا تفرجت ال live انا والام ديالي. اول حاجة غنبدا بها، تفرجت في ال live انا والام ديالي، ياك؟ وتعاطفنا معاك، OK، حتى لهنا حنا غاديين مزيان. وسطري بالستيلو احمر على هضرتي مزيان هكا بالعريض. عرفتي شنو قالت لي الام ديالي؟ انت تتبكي والام ديالي تتبكي، ولكن امي عرفتي باش جاوبتني؟ الجواب الاختصار اللي جاوبتني على ما طرا لينا احنا من داك الحساب mon bébé اللي انتي محكومة عليه عام نافذا. قالت لي حسبي الله ونعم الوكيل من بنتي مسكينه اللي طلقت من هاد الحساب. شكون سبابي في اختي؟ ها اللي طلقت ما في ذنبها والو، عندها بنيه، طلقت بسبب هذاك الحساب اللي انتي ضربتي تحكمتي عليه بعام ديال الحبس نافذه، واختك ضربت عليه الحبس هي. OK، حتى لدابا اختي دنيا حنا مزيانين. قلتي نتيا هاد الحساب والمحكمة او القضاء المغربي اللي ثقتي كبيرة فيه، وانا تنآمن بالقضاء المغربي النزيه عندنا في المغرب، بان خرجتي براءه من الحساب. واخا، حتى لهنا غادي مزيانين، ياكي؟ انتي قلتي خرجتي بريئة من الحساب. بغيت نعرف ادنيا، حنا المنافسة بعدا واحد الحاجة نسطر لك عليها، المنافسة ماشي عيب، شي المنافسة في الفن ماشي عيب، ولكن باش تبغي تكوني في الساحة بوحدك وتكوني انت هي ال number one في المغرب كامل ويدار حساب اللي انتي وغيرك لقاو داخله فيه، ما ندرقوش الشمس بالغربال. خوتي انا مسطي وانتم بعقلكم، انا غنهضر وانتم تصنتوا، والا كان فيا الحق يديكم طويلة عليا. بغينا نعرفوا الاخت دنيا اللي تتقول بانها بريئة براءه تامة من الحساب، منين اختي انت بريئة من براءه تامة من حساب حمزة mon bébé؟ علاش تحكمتي بعام مثلا وتتلصقي لواحد الفنانة اخرى تتقولي هي اللي داعياني؟ او كيفاش هي اللي داعياني؟ حنا نديرو كاع هاد السيدة هي اللي داعياك. كون ما كنتيش نتيا كلشي على ظهرك وكلشي في القضاء المغربي النزيه وكل الثقة فيه، لقاك بانك دايرة وفاعله ما غيظلمكش. حنا ماشي القضاء ديالنا المغربي كيدور اللي لقاه غيشدو يقول لي اجي نعطيك عام راه ظلمناك، لا حاشا ويش يتمكن.